الأكملان على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار إلى صراطه المستقيم المنير إلى يوم الدين. أما بعد، انظروا أيها الإخوة، نحن درسنا قصة نوح عليه الصلاة والسلام، واليوم نحن ندرس قصة هود عليه الصلاة والسلام. ذكر نبي الله هود في القرآن الكريم 7 مرات، وذكرت قبيلته وهي عاد 27 مرة. عاد من العرب، والعرب تقسم إلى 3 أقسام، وهي عرب عاربة بائدة، وعرب عاربة باقية، وعرب مستعربة. وهود كان من العرب العاربة البائدة، وقد عمت طوفان الأرض كلها ولم يبقى أحدا إلا ذرية نوح، كما ذكرنا في قول الله: وجعلنا ذريته هم الباقين. ولذلك المشهور أن بين نوح وهود نبي، ولكن هذا أمر ممجوج. ولكن الشاهد من هذا أن عادا علموا بما حدث بقوم نوح، ولذلك ذكرهم نبي الله هود بنعم الله عليهم، كما في قول الله: واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطا. أعطاهم الله تبارك وتعالى بسطة في الخلق، كما في قول الله: واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطا. أرسل الله إليهم نبيه هود وهو نعم، روايات فيها مبالغات التي لا يمكن أن تقبل منها إذا كان أحدهم وضع رجله على الأرض شقها. مثل هذه الروايات كثيرة التي لا يمكن حصرها، ويكفينا قول النبي صلى الله عليه وسلم أن الله خلق آدم في السماء 60 ذراعا فما زال الخلق يقصر من بعده. أرسل الله تعالى إليهم نبيه هود عليه الصلاة والسلام، وهو كسائر الأنبياء، ودعوته كدعوتهم، وهي دعوة إلى الله وحده لا شريك له: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. فهؤلاء اتهموه بالاتهامات، افتخروا بنعم الله واستكبروا في الأرض بغير الحق، وقد قال الله عنهم: التي لم يخلق مثلها في البلاد. وهود يدعوهم إلى الله وحده، ولم يتوقفوا عن الاتهامات. اتهموه بالسفة، واتهموه بالجنون، واتهموه بالكذب، وقالوا: إنا لنراك في سفاهة، وإنا لنظنك من الكاذبين، إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا. وأيضا قالوا: إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. كانوا يريدون بث الرعب في قلب هود عليه الصلاة والسلام، فرد عليهم ردا صاعقا: وانظروا يا رعاكم الله، ثقته بالله وتوكله على الله والاعتماد على الله. قال: إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، أن يقودها قودا رغما عنها. إني أشهد الله وأشهدكم واشهدوني أني بريء مما تشركون. وسبب التحدي: إني توكلت على الله ربي وربكم. وقال: فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم، ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا، إن ربي على كل شيء حفيظ. أي فإن توليتم أي ما علي إلا البلاغ، أي علي ما أديته، ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا، إن ذلك على الله يسير. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. وهذا مصداقه في حديث ابن عباس رضي الله عنه وعن أبيه لما قال له النبي صلى الله عليه وسلم: واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. أي شيء؟
بالله عليك، أليس هذا هو واقع مع قوم نوح؟ أليس هذا هو واقع مع قوم هود؟ اجتمعت الأقوام على ضر رسلهم، قال ما لم يكتب عليك لا تصاب به إلا ما كتب عليك، قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. ثالثا تمسكوا بما كان عليه الآباء والأجداد، قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده وندر ما كان يعبد آباؤنا. استخدموا العناية مع هود وقالوا أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون؟ هيهات هيهات لما توعدون، هيهات هيهات لما توعدون، إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. وقالوا نموت كما ماتوا ولا نبعث بعد الموت. ويكفينا إلى هنا، سندرس في اليوم اللاحق أسلوب دعوة هود عليه الصلاة والسلام.